السلام عليكم حبايبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ياسمين نصب من قناه جوري لتعليم الكروشيه. النهارده ان شاء الله معانا موديل شنطه مميز جدا، هادي وشيك قوي. هنستخدم فيها خيط مكرميه مستورد. الخيط ده شبيه جدا بخيط المكرميه المصري، اتكلمت عنه قبل كده، بس هو مش مكرميه مصري، هو شبهه جدا وخفيف برضو قوي. سمك الخيط 3 مللي. هستخدم مع الخيط ده إبرة 4 مليمتر، ينفع تستخدمي 4.5، ينفع تستخدمي 5. أنا هستخدم إبرة مقاس 4 علشان ما دعمش الشنطة، عشان الشنطة تبقى متماسكة وصلبة معايا. يلا نبدأ على طريقة العمل. بس قبل ما نبتدي، لو أول مرة بتشوفيني يا ريت تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس وتسيبي لي كومنت تقولي لي رأيك ايه في الشنطة وبتشاهديني من أي بلد. يلا بينا على طريقة العمل. الموديل ده ينفع تستخدمي فيه اي نوع خيط تاني، ينفع تستخدمي مكرمية مصري، مكرمية سلسلة، مكرمية قطن، خيط كليم، مكرمية روسي، اي نوع خيط متاح عندك ينفع تستخدمي. هنبدأ اول حاجة نعمل عقدة بداية، وهشتغل 24 سلسلة. دول كده 24 سلسلة. الطول بتاعهم 18 سنتي. هعمل كمان سلسلة ارتفاع، وهلف الشغل، وهشتغل في الحلقات اللي في الظهر دي بغرز الحشو. اول غرزة بتقابلني هشتغل فيها حشو، واللي بعديها هشتغل 24 غرزة حشو. اشتغلت 24 غرزة حشو، هعمل سلسلة ارتفاع، وهلف الشغل، وهشتغل اول غرزة بتقابلني تحت الحلقتين هعمل غرزة حشو، اللي بعديها برضو هشتغل غرزة حشو، هكمل تحت الحلقتين 24 غرزة حشو. كده انا خلصت السطر التاني، اشتغلت 24 غرزة حشو، هرتفع سلسلة وهلف الشغل عشان ارتفع للسطر التالت. هشتغل تحت الحلقتين برضو بنفس الطريقة بتاعة السطر اللي قبله، هشتغل غرز حشو تحت الحلقتين لحد ما اكمل 24 غرزة حشو وارتفع سلسلة والف الشغل، وهكذا لحد ما اعمل 14 سطر ونرجع نكمل مع بعض. ارتفعت 14 سطر، 2 4 6 8 10 12 14. هرتفع سلسلة، هبدأ اعمل سطرين تناقص، هسيب اول غرزة واللي بعديها على طول هدخل فيها اعمل حشو. التناقص ببتدي اسيب غرزة واشتغل في اللي بعديها. اول غرزة بتقابلني دي مش هشتغل فيها، هشتغل في اللي بعديها على طول، مش هدخل هنا، لا هسيبها وادخل في اللي بعديها واعمل حشو. هكمل لحد اخر غرزتين في السطر، كل غرزة تحت الحلقتين غرزة حشو. بالشكل ده اتبقى معايا اخر غرزتين في السطر اهم، هعملهم تناقص وهاخدهم الاتنين مع بعض. هدخل في اول غرزة واخرج، واللي بعديها برضو هدخل في اول غرزة واخرج. معايا 3 حلقات على الابرة هخرج منهم كلهم. كده انا تناقصت غرزة اول السطر وتناقصت غرزة اخر السطر، كان معايا 24 غرزة حشو، بقى معايا 22 غرزة حشو. هعمل سطر كمان تناقص، هرتفع سلسلة والف الشغل، وهسيب اول غرزة وهشتغل في اللي بعديها حشو. كده خلاص، فاضل لي اخر غرزتين في السطر برضو هعملهم مع بعض تناقص. بالشكل ده انا معايا 20 غرزة حشو. هبتدي احوطها بغرز الحشو، هنزل هنا على النص دايرة دي اشتغل فيها غرزة حشو. هنا في حلقتين اهم هشتغل فيهم غرزة حشو. هكمل كده في كل سطر اشتغل غرز حشو لحد ما اوصل هنا.
خلصت لحد ما وصلت هنا للزاوية دي، هشتغل في اول غرزة بتقابلني هنا في الكورنر ده، هشتغل فيها 2 حشو. ادي اول غرزة، وادي تاني غرزة. هكمل هنا في كل غرزة غرزة حشو لحد ما اوصل هنا عند عقدة البداية دي، اشتغل فيها 2 حشو زي ما اشتغلت هنا، وهكمل لحد ما اوصل هنا نيجي نقفلها مع بعض. كده خلاص انا خلصتها. هشتغل واحدة زيها كمان، دي هي هتبقى الامام، هشتغل واحدة كمان زيها بالظبط هتبقى الخلف. هنبتدي نعمل الجيب اللي هنا. الجيب انا عملته، الجيب ده اشتغلت بنفس عدد الغرز اللي اشتغلت بيها القطعة، اشتغلت 24 غرزة حشو، بس هنا ارتفعت 12 سطر وحوطتها بغرز الحشو. ارتفعت 12 سطر، وهنا غرزتين، هنا غرزتين، وهنا غرزتين بس. ده هيبقى الجيب اللي على الشنطة. نبدأ كده نشتغل القطعة اللي بتبقى القاعدة والمكان اللي فوق اللي بتركب فيه السوستة. هتحددي القطعة زي ما انا محددة كده، هتجيبي علامات وتحبي السوستة تكون فين زي ما انت حابة. عايزاها تحت شوية بتحطي العلامة من هنا وتعدي، عايزاها فوق شوية هنا برضو بتحطي العلامة وتعدي. هتعدي عدد الغرز اللي هنا وتعدي عدد الغرز اللي هنا. انا هنا طلع معايا 34 غرزة، وهنا طلع معايا 46 غرزة. هبدأ اشتغل 46 سلسلة. هعمل عقدة بداية واشتغل 46 سلسلة. كده انا اشتغلت 46 سلسلة، دي اللي هم اتفقنا بتاعة القاعدة. هرتفع سلسلة وهشتغل عليهم غرز حشو. هلف الشغل كده وهشتغل في الظهر زي ما اشتغلت في جسم الشنطة في الامام والخلف. هدخل في الحلقة اللي في الظهر واعمل غرز حشو لحد ما اعمل 46 غرزة حشو بالشكل ده. هكمل لحد اخر السطر وارتفع سلسلة لحد ما اعمل 8 سطور حشو، ونرجع نكمل مع بعض. اشتغلت كده 8 سطور، 2 4 6 8، 46 غرزة حشو و8 سطور. انا ما حوضتهاش زي ما هي اهي، اشتغلت بس 8 سطور وفصلت الخيط ونضفته بإبرة التنظيف. هشتغل كمان عدد السلاسل اللي هنا معايا 34 غرزة. اشتغلت 34 سلسلة وسلسلة ارتفاع، وعملت 3 سطور بس، وعملت منها 2 بنفس عدد الغرز ونفس السلاسل. كده خلاص انا رتبت معايا كل حاجة، معايا الامام والخلف، ومعايا الجيب، ومعايا القاعدة والمكان اللي فيه السوستة. يلا بينا بقى نجمع الشنطة. هثبت الجيب في القطعة الامام، هما الاتنين زي بعض فمش هتفرق انهي امام وانهي خلف. انا هثبت في القطعة دي كده. هبدأ اثبتها بغرز منزلقة، يعني هحوطها كلها القطعة الجيب والقطعة الامامية هحوطها كلها بغرز منزلقة. ابدأي من اي مكان مش هتفرق. هدخل كده تحت الحلقتين واشتغل غرز منزلقة.
كده حبايبي خلاص الشنطه خلصت. اخدت معايا 400 جرام خيط مكرميه مستورد. هسيب لكم كل تفاصيل طول وعرض وكل حاجه في صندوق الوصف. لو عجبك الفيديو يا ريت تشتركي في القناه وتفعلي الجرس وتسيبي لي كومنت تقولي لي رايك ايه في الشنطه، وبتشاهديني من اي بلد. انتظروني ان شاء الله في فيديو جديد. والسلام عليكم ورحمه الله.